اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب نكون بخير وسعادة ان شاء الله. الفيديو بتاعي ده ان شاء الله بإذن الله تعالى يعجبكم وينول اعجابكم وهنستفيد كلنا منه بإذن الله. بس قبل ما اعمل الفيديو بتاعي ده في ناس كتير سألتني بتقولي ازاي انت بتعرفي ان الأنثى قربت تبيض او على وشك البيض، او ازاي تعرفيها يعني ان خلاص هتقولي بقى ان العصافير بتبيض. فطبعا فيها علامات بتظهر كده على الانثى قبل ما بتبيض. طبعا انا قلت لها على كل اللي هي عايزاه، بس طبعا انا حبيت اقول المعلومات دي برضه عشان الناس تبقى كلها عارفاها ان الانثى لما بتبيض يا حبايبي وتبقى خلاص على وشك البيض بتبقى ايه، بتبقى يعني بتتغير سلوكها كده، ممكن يعني تبقى شرسة شوية، وبعدين بتخش في العش كده تتفقده في الأول تعرفوا يعني، وبعد كده تبتدي تقعد تنقر فيه وتطلع منه كده نشارة خشب، بحيث ان نشارة الخشب ديت عشان تأمن البيض بتاعها، وفي نفس الوقت كمان عشان تضمن سلامة الزغاليل بتوعها. وكمان في حاجات تانية بتظهر عليها ان هي بتقعد ايه يعني تطلع ريش كتير جدا منها، وكمان الديل بتاعها بيطول وجناحاتها كده بتكبر، وبيحصل على الاناث كده شويه انتفاخات في البطن من اسفل. بنقول خلاص ان البيضه ان العصفوره قربت تبيض. كمان ان الفضلات بتاعت العصفوره بتكتر قوي جدا، بتبقى كتير جدا، وفي نفس الوقت العصفوره بتبقى قاعده في العش بتاعها زي ما احنا شايفين العش ده العصفوره قاعده فيه على طول، بتبقى ليل ونهار، بتقعد ممكن تقعد في اليوم من 7-8 ساعات في اليوم ما بتخرجش، ولما بتخرجش الا اذا تطلع تاكل وتدخل تاني، ولو ما كلتش فالذكر بيبقى في الحاله دي هو المسؤول عن اكلها. دي حالات، في الحاله ديت ان انا اقدر اقول ان خلاص الانثى قربت تبيض او العصفوره قربت تبيض. طيب في كمان واحده حبيبتي كده سالتني بتقول لي طب هي بترقد على البيض قد كام يوم؟ هي العصفوره بترقد على البيض 18 يوم علشان تطلع العصافير الصغيره، بس ما بتبيضش كل يوم. ما بقول لكم ما بتبيضش كل يوم، هي يعني ممكن تبيض مره كل يوم بيضه، او ممكن تبيض كل يومين بيضه، او كل 3 ايام بيضه حسب قدرتها، وممكن تبيض من 5 ل6 7 بيضات، وما بتطلعهمش كلهم في وقت واحد. كل زغلول بيطلع بعد 18 يوم من البيضه، من ساعه العصفوره ما ترقد على البيض. كل بيضه بتاخد من العصفوره 18 يوم على ما تطلع منه، على ما يطلع منه الزغلول. ودي كانت الاسئله اللي انا رديت عليها لحبايبي اللي سالوني. طيب دلوقتي بقى الفيديو نصلي على الرسول كده صلى الله عليه وسلم ونبتدي الفيديو بتاعنا. انا دلوقتي بعمل حاجه كويسه قوي. دلوقتي يعني العصافير اللي عندها نقص فيتامين سي انا بعملها اهوت. جبت كيس من العلبه دي اللي انا شايله العلبه دي في ايدي اهو بوريها لكم. العلبه اهي اهو، الكيس اهوت شايلاه في ايدي ده، انا فضيت الكيس من العلبه دهيت فيها حوالي 12 كيس، وهي تمنها مش غالي قوي. هي تقريبا ب 12 جنيه، وباخد منها كيس. يعني انا خدت كيس وفضيته في الازازه ديت علشان ما اطولش الفيديو. عملته على اللتر الميه ده ورجيت كده كويس جدا لما اندمج مع الميه. وبعد كده حبايبي انا بروح حطاه في السقايات بعد طبعا ما انا معطشه العصافير. انا قعدت ساعه معطشه العصافير بحيث بحيث ان هي تبقى عطشانه، بحيث ان هي لما هتشرب كميه كبيره من الفيتامين. وطبعا ده بحيث ان هي لو العصافير عندها نقص فيتامين سي او في اكلات بتتحط ما فيهاش فيتامين سي خالص، وفي نفس الوقت هي الفيتامينات كويسه جدا في الفتره اللي هم فيها دي. اهي انا كده مليت السقايه وهامله احطها، وهامله السقايه التانيه اهيت، هامله السقايه التانيه بالفيتامين. وطبعا هحط بقى هحط قدام كل قفص السقايه بتاعته، وهسيبها فتره معينه يشربوا فيها، وبعد كده هشيل السقايات ارمي الباقي، وبعد كده اغسلها واحطها عادي بالميه بتاعتهم. كده انا بحط طبعا السقايات اهيت، هحط السقايه التانيه
احط السقايه التانيه قدام العصافير اهو كده كويس قوي. وبعد كده طبعا انا بعد فتره هروح رميه الازازه دي بقى، يعني خلاص دي خلاص كده اترمت الازازه دي، انا مش هعينها تاني ومش هحتفظ بيها، انا هرميها خلاص. وبعد كده يتشربوا لمده 12 ساعه، وهشيل بعد من قدامهم السقايات وارميها خلاص يا حبايبي. وبالنسبه طبعا احنا يعني نحط برضو اكلات يا جماعه، نهتم بوجبه البيض بالبقسماط، نهتم بوجبه البيض بعظام السيبيا. ودايما طبعا زي ما انتم شايفين في القفاص كده انا حاطه عظام السيبيا على طول، عشان عشان عظامهم تبقى قويه، وعشان كمان الكالسيوم يستمدوا كميه كبيره عاليه من الكالسيوم. طبعا العلبه دي طبعا انا بعملها لهم، وفاضل فيها كده حوالي كام كيس، بتبقي كده حوالي كيسين 3، لان انا بستعملها على طول، هعينهم للمرات الجايه ان شاء الله. وطبعا زي ما انا قلت لكم طبعا الناس اللي بتستعمل للعصافير الوجبه الاساسيه زي البلكم والفلارس والدنيبه بس من غير ما تهتم بالفيتامينات، لا الفيتامين ده حلو جدا جدا بالنسبه للعصافير، وفي نفس الوقت كمان بيخلي جسمهم حلو، وكمان بيبقى بيقوي العظام بتاعتهم. وانا اهتم يا جماعه بالوجبات الاضافيه اللي انا بحطها، وان شاء الله انا قربت اعمل وجبه البيض، بس مش هعملها بالبيض بالبقسماط المره دي، انا هعمل وجبه البيض بحاجه تانية خالص هفاجئكم بيها يعني ان شاء الله المره الجايه، لان المره الجايه عليها الدور. وان شاء الله بعد ما يشربوا الفيتامين ده انا جايبه لهم كده عودين جرجير هحطه لهم بس شويه كده لما يحاولوا يشربوا شويه، لانهم طبعا يعتبر هم دلوقتي عطشانين، وانا عايزاهم يشربوا كميه عاليه جدا من الميه. وطبعا القفص اللي انتوا شايفينه ده كده، ده طبعا الزغاليل فيه اهو كده. العصفوره خرجت تشرب، وطبعا انا في بدايه التصوير كان الاب والام كانوا في العش على طول ما خرجوش. دلوقتي هم بداوا يخرجوا علشان هيشربوا من الميه، من اللي هي الميه اللي فيها من الفيتامينات، وبعد كده يدخلوا تاني، وانا لانهم عطشانين، وانا طبعا هسيبهم فتره طويله يشربوا منها لحد جسمهم ما يستمد فيتامين سي، وان شاء الله بعد كده اشيلهم اهي. ربنا يسهل ان شاء الله. وطبعا قعدة الانثى قاعده في القفص على طول، ما بتخرجش الا ساعه الاكل او الشرب بس. ماشي يا جماعه كده ان شاء الله خير، ومش عايزه اطول عليكم الفيديو. انا بشكر حبايبي اللي دعموني واللي زادوا معايا في الاشتراكات يعني، واللي شاركوني في القناه، والحمد لله ربنا يسهل لي باذن الله. وطبعا كل مره بقول لكم يا جماعه ان القناه هتكبر بفضل الله وبيكم ان شاء الله باذن الله تعالى. اشوف وشكم على خير ولكم مني كل جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.